والباقي اي احلى، هي ولا هي؟ هاي هاي. هي شو هاي؟ ولي؟ لا الزرقاء احلى. اي هاي احلى. الزرقاء احلى. طيب. يا سلام. حلو. كاسبر اعطيك اي وحده، هي هي ولا هي؟ سريع. اي وحده؟ ومن هدول اي وحده؟ ها؟ اي وحده يلي اشتريته ابعث لي اياه، يلي اشتريته ابعث لك اياه. طيب تعال. ها؟ ايش كان اسمها هي؟ فيك تبحث. بس هي خضرة، هي انا اشتريت زرقاء. ايوه كاشفة. لا مو هيك. كي كي ما عم يطلع. مش بقى اعرف اسمها باللعبة. ولي مثبت. Buy. لك نسيت والله نسيت. Okay give بصندوق. اتصلت بعد 3 ساعات ان شاء الله، بس اعطيني انه اتصال. طيب حلو. واشتريت هي وهي بي. ما بتطلع، ما عم يطلع. مو كان اسمه buy؟ اللي buy هيك؟ لا هيك buy. Okay BY. BY. تم الشحن. شلون تم الشحن؟ تم الشحن. خالصين خالصين. أميرة. ايه. حبيب قلبي، هذا الكارت شايفه؟ ها هذا مخصص لإلك. ايوه. بس لعبين ما اضبط اموري انا. يعني ما في ضمادة عندك؟ لا لا بكروت كو كارت لساته جاهز. هاد؟ ايه. لا جوا ما ضل كروت؟ لا خالص. Okay. لان هي قالت لي بدي نفس اللي عندك. خلص. فانا ضل عندي هين كرت. يلا. انت وحظك، لا اما اشمط يجيك كرتين ابعث لك سيارتين. ايه. لا اما يجيك كرت واشمطك ابعث لك سيارة. ما صيولة؟ مع القفص. يعني هذا جوا عندك كرت وهذا كرت. لا ما بي صفر. يلا هي يجيك كرتين. ضل عندك هالفتحة. حلو. ضل 300 شدة. هات عشان هي دقيقة. لا ما عندك بالجمع وهيك؟ ما عندي خالص والله ميرو، ما ادري ليه. غريبة يعني، المفروض يكون بي. ثواني يمكن بالريال بس. والله يمكن بالريال بس بي. ايه بي بي بي. لا والله ما بي. 300 شدة وخالتك، يعني من هذا لكم سيارات، كلكم صرتوا تركبون سيارات. الله يرحم جدك لما كان يركب على حمارة يا هلاك. بدها سيارة قال. ليك راسه. طب انا في عندك هي فتحة تيجي مجانية. ايه. لا ما تخيب، لا ما تخيب ترجع للصفر يعني؟ ايه اذا خابت ترجع للصفر. ولي لا دخيلك. افتحها واقول يا كريم. دخيلك لا. افتحها. يا ولد. قال استنى بس هلا لك 100 شدة بس، لك انا اقدر اشحنين دقيقة بلشي ثواني. انا اقدر اشحن ثواني. شلون تشحن انت من ال PayPal؟ بس المشكلة انه ما تقدر تشحنين من ال PayPal الا تحط VPN على امريكا. لا مو درهم. الو. لا لا ليك متابعين خايفين اكثر مني. وين ام ال VPN؟ تعال. هلقاني بعد يومين. هاي الولايات المتحدة، تعال. على الولايات المتحدة فيك تشحن من ال PayPal؟ ايه من ال PayPal حصرا. لان يعطوك بالدولار. ايه. والله شغلته. ما اشتغل. تم الاتصال، تم الاتصال يا شيخ. مدفوع هذا؟ لا. بلاش؟ ببلاش. ما ادري شلون انا ناصب على شركة ال VPN. والله ويشغل واموره طيبة و إيه. طب enter ID. ايه وين بدي احط ام IDT؟ محطوطة يمكن فوق already. ما تنهان. okay. 25 974 974 1. ها هاي رايدة. وين ام ال PayPal؟ خلاص من ال Pay، بلا PayPal. ايه اسبسب اللي بلاي 5. شو هي 20؟ حط ايش ما بدك. ايه بروح امهاتكم ما بتصير. وانت تعرف تشحن؟ حبيبي هاي من Apple Pay. ايه خلص Apple Pay يصير مالي. حط حط Pay. هي Pay عم حط هي، شو هي؟ إيه. وهي وهي. بطاقة، تاريخ الانتهاء والشهر والكود. هيك خلص هيك صار. خلص صار. تطرج قد شحنت يا ولد، شوفوا. شوف قد شحنت. يعرف تيجي كارت واخلص. يعرف كارت، يعرف كارت. انا فكرت راح ترغ في حرام. يا رب يجي هالكرت ونخلص يا رب. يا رب والله اذا باجي 5000 15200 دولار مشان كرت، والله العظيم حرام. يا رب تيجي كرت، والله اذا ما اجي كرت قسما بالله يا كاش ما اذا شحنت شدي مطلقتش خلاص. اقول له ما اجي صوت هو بالسنة لا يلعب مرة ببجي، بالسنة كل سنة يلعب ببجي، يعني كل سنة لا يركب عليه. يا رب بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب هالفتحه، اللهم يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب. العمى بعيونك لك علي الجيرة. فوت على ادخل على المخزون، افتح صناديق فيهم شدات. مخزون؟ اي مخزون؟ وين بي شدات يا انذال؟ هدول شناتي، هدول شناتي، هدول هدول material. قال افتح. طيب انت اللي طب كاش ما نفترض انه ما والله حرام ما راح تجي، ما راح تجي فتحة، والله حرام ما راح تجي، انا متاكد. طيب يا رب بسم الله، ما راح تجي، روح، ما راح تجي، ما راح تجي، ما راح تجي. عرفان والله عرفان، حرام تشحنين خلاص. ضبطوا انا بكم كلمة حرام. شو حكيت؟ شو حكيت؟ يا زلمة تنقر والله، شحني صار مرتين وما جي. خلص خلص ماشي. ما ضل الثالثة خالص، ما ضل شيء خلاص. سويتيها سويتيها 2500 طال عمرك ثاني ما راح تجي والله. عرفان انا. قال حظ ابو ميرو يا ولد، انا وياه لك، انا هو حظه خرا لاني اتعرف علي. اذا يكون حظه، اذا يكون حظه بس قولوا لي، يعني حظه فاخر. لا لا والله حظي حلو، الله يسعدك يا رب وشكرا. ما بدي السيارة وزرب عليك. إيه ما انت طيب خالص ضل فتحة مضمونة والله. فانا شو نسوي؟ ندعي اذا طلعوا تنتين، انه يطلعوا تنتين، بما انه صرفنا وصرفنا، اما اذا جت واحدة قسما بالله حرام. قال خليك يلا كشوم. والله بلتنا بلوى. انا ما بدي افتح سيارات، نطرتني 100,000. يعني انا من الاول ما بدي افتح كرت. لا 300 طال عمرك. اللي هي اشحن انا، هاي انا اشحنها خلاص مشان اكون اساهم. مشان اكون عم اساهم، فهمت شلون؟ ثواني. العمى. دقيقة، هاي Apple Pay. لا تشحني كاش من شحن الثاني. حلو؟ لك هي شحنت وانا شحنت، تفضلوا. لك مو قلنا لا تشحني كسوم يا كسوم يا كسوم يا كسوم. يا رب. ادعي كاش، ادعي يجي مفتاحين، ادعي يجي مفتاحين لاخلع سيارة ثالثة. بروح خلي كل كبس فيك طب 20 مليون ب5 دقائق، ما بدي اياها. وش لكم بحظ ناصر؟ من شوي فتحني بحظ ناصر، جتني سيارتين بحظ ناصر. يا رب بحظ نصور، روح بحظ ناصر يا رب سيارتي يا رب. يا كريم سيارتين بروح امكم. والله حرام والله، بعد كل هالصرف يا اخي حظي بالسيارات اليوم زفت والله، والله زفت. واحد غير يجيب 10 سيارات ب 100,000 شدة والله. والله واحد غير يجيب 10 سيارات، نحن جبنا 7. والله نجيب 10 سيارات والله العظيم، بس نحن مو حظنا جميل ونار فجباري. أميرة بيضة ولا سودة؟ والله يا ولد حرام حرام، package خايس. شو حنصوم؟ البيضة ولا السوداء؟ ورجيني. هي اللي هي. جي كرت والله، جي كرت يا صاحبي. والله؟ وينه؟ وينه؟ انا ما عملت له collect؟ آه؟ لازم يكون عندك السيارة عشان تهدي يا روح. وليه؟ ما اقدر اهدي اياها؟ ما اقدر اهديها هاي؟ اقدر. ليه ما اقدر؟ ليش؟ لاني ما عندي اياها. شو يعني ما عندك اياها؟ يعني ما عندي اياها. انا ما جبت من هدول. شو ها؟ تريد باقي؟ لا ما عندي اياها والله يا ميرو. عم يقولوا انه لازم تعطي النفس يلي عندك. طيب خليني اجرب الباقي. بلشي احلى من هاي والله. انت عندك من هاي السيارة؟ لك عندك سيارة؟ ايش عندك؟ سوينا شو؟ نعم انا ماني محمل موارد اذا انا اخذت الموارد بس. يعني عندك سيارات؟ الباقي جديد، نوع جديد على فكرة. خلص خليه بعدين انا بشحنه بس. هلا اذا شحنا كم؟ شو كم؟ اذا شحنت كم يجيني طاقة ثانية؟ بدك؟ 21000 شدة. هلا وين موصل انت؟ خالص جماعتي صفر. والله؟ ترى باقي احلى لانه اول skin له. طب خليني اجرب الباقي يا اخي والله صوت ترى. خلص توكل على الله، توكل على الله. شيء لطيف. توكل على الله. انا ما حطيتها، ما حطيتها، انزرب علي دقيقة. ما حطيتها. وين داخل انا؟ ما حطيت سيارات. وين داخل؟ كل هال صار لي ساعتين نفتح ونعمل وبحظ ستاتنا وحطيت ما.